تقدر دوز ta journée بلا تليفون؟ ما نقدرش. علاش؟ تليفون دوكا كلش تليفون، فيه كلش، عفسه اللي تحقيها في تليفون. واش دير به؟ تليفون جوزي به، زعما كيما نقولوا هنا، كيفاش نفهمك، زعما الفراغ تاعك جوزي بتليفون، ما تقدريش بلا تليفون دوك. اذا خدمه OK. خدمة باينة بلي كاين اللي يخدموا بتيلي، كاين اللي يخدم تليفون، كاين اللي يجوز به الوقت، كاين كيما دوك انا نديكو ندخل تليفون. بصح دير نهار spécial تجوزو بلا تليفون؟ ما نقدرش، ما نقدرش. مدمن ولي. مدمن، انا بلا تليفون نهبل. راك قاعد بلا تليفون؟ انا قاعد بلا. صارلك والو؟ انا نهبل، راك تشوفينا كنضحك، بصح انا كي ندخل للدار نفوت ندخل للدار خلاص، ما نقدرش.